بكل اصحابي. النهارده ان شاء الله هتكلم معاكم على برج الثور. اهلا بيك يا صاحب برج الثور. النهارده هقول لك توقعات نص تاني من شهر مارس على المستوى المادي، على المستوى الاجتماعي، على المستوى العاطفي. يا ريت قبل ما ابدا الفيديو لسه ما اشتركش معايا في القناه اشترك عن طريق زرار اسفل الفيديو مكتوب عليه اشتراك او سبسكرايب، هتدوس عليه وتفعل الجرس عشان يوصلك مني كل فيديو جديد. برج الثور يمكن نص تاني من شهر مارس هتكون عامل ازاي؟ طبعا يا جماعه القراءه دي هي التكمله بتاعت القراءه، قراءه شهر مارس. يعني دي القراءه الحاجات الجديده بس هي اللي انا بقولها، انما القراءه الاساسيه بتاعتك هي قراءه شهر مارس اللي بتبقى في اول الشهر. دي موجوده على البيج، اللي لسه ما اتفرجش عليها يتفرج عليها. اولا كده يمكن هتكون انت نفسيتك اصلا مش في احسن حال. ده بسبب ايه؟ عندك خلافات مع الاسره ومع الاهل. يعني الموضوع دوت للاسف من الشهر اللي فات. ممكن الموضوع يهدى شويه ويرجع تاني يحصل اختلافات ما بينك وما بينهم، والموضوع مأثر على حالتك النفسيه. عايز اقول لك يعني خد بالك بقى من صحتك، عشان الموضوع دوت كل حاجه انت واخدها على اعصابك. يعني كل حاجه واخدها على اعصابك يا برج الثور، بتركز في التفاصيل والحاجات دي كلها للاسف تعبالك نفسيتك كتير جدا. لازم يعني تكبر دماغك شويه، لازم تكون هادي شويه، لازم تكون مسيطر على اعصابك. يعني حرقه دمك على طول، اعصابك المتوتره، يعني انفعالك الزياده، الحاجات دي كلها انا عايز اقول لك ان هي هتاثر على صحتك. خد بالك من صحتك وحاول ما تركزش كتير. يعني حاول تكون مكبر دماغك، حاول تكون بتعدي، ما تتناقشش، ما تعملش جدالات كتير، ما تخشش في مناقشات انت عارف ان هي اخرتها يعني مشكله، اخرتها خناقه. فحاول تكون يعني على قد ما تقدر هادي، سيطر على اعصابك وحاول تعدي الخلافات دي بعقل بذكاء. ما تاخدش كل حاجه كده جواك كده وتبقى حساس بزياده والموضوع للاسف مأثر عليك تأثير كبير جدا، والتأثير تأثير سلبي. عايز اقول لك يمكن الناس اللي انت بتبقى مبسوط معاهم اصدقائك، فهتكون قريب منهم جدا الفتره اللي جايه، هتكون متواصل معاهم. الناس اللي انت بتحبهم بتحاول تخرج نفسك من المود اللي انت فيه، فهتكون مع اصدقائك كتير وهيكون في تواصل كبير جدا ما بينكم الفتره اللي جايه. عايز اقول لكم كمان الناس اللي بتسعى للحمل بقالها فتره من اصحاب برج الثور، ان شاء الله الفتره اللي جايه ربنا هيرزقكم بمولود جديد. يعني ان شاء الله الفتره اللي جايه هيكون في حمل للناس اللي بتسعى بقالها فتره للحمل. ده يمكن على مستوى حالتك النفسيه او على المستوى الاجتماعي. على المستوى المادي بقى او المستوى العملي، يعني الموضوع برضو مأثر عليك. يعني حالتك النفسيه برضو موضوع الشغل مأثر عليها. في بعضكم يا جماعه عنده مشكله في العمل او حصلت له مشكله في العمل، برغم ايه بقى؟ برغم ان هو عامل كل اللي عليه، برغم ان هو يعني بيحاول يبقى شايف شغله على اكمل وجه، لكن عندك مشكله في العمل حصلت لك، انت مش مرتاح في العمل ده، والموضوع ده برضو ظهر لك الشهر اللي فات. يعني لو انتوا فاكرين الشهر اللي فات برضو اتكلمنا في نفس النقطه دي. بتفكر ان انت تمشي من العمل ده، بتحاول تاخد اراء الناس اللي حواليك، امشي ولا استنى ولا اعمل ايه؟ في اللي بيشجعك بيقول لك امشي، وفي اللي بيقول لك لا استنى اصبر، يعني هتكون افضل، مش وبيحاول يصبرك. عايز اقول لك يعني ما تحاولش تاخد قرار غير لما تكون انت مرتب امورك يا برج الثور. يمكن انت شايف ان مفيش تقدير في العمل ده، شايف ان الاشخاص اللي حواليك اشخاص للاسف يعني اشخاص سيئه، اشخاص بتحاول توقعك في غلط، اشخاص انت متضايق منهم جدا. لكن بلاش تاخد قرار ان انت تمشي من عمل غير لما يكون في عرض عمل انت خلاص مرتب له، فهتخرج من عمل لعمل. لكن ان انت تمشي لمجرد ان انت اتضايقت او زهقت او شايف ان المقابل المادي ضعيف، انت المفروض ان انت تاخد اكتر من كده، او حتى عشان خاطر انت نفسيا ما بقتش متقبل المكان اللي انت فيه او الناس اللي حواليك، ده هيبقى قرار غلط جدا. لازم تكون مرتب انت هتخرج من عمل لعمل تاني. فانت عندك حق لو انت حيران، فانت عندك حق لو انت قلقان من التغيير، فدي فعلا لازم تكون قلقان من التغيير. فما تحاولش بقى تاخد قرار متسرع. اهم حاجه في المكان اللي انت فيه، يعني الناس طبعا يا جماعه انا بتكلم عن الناس اللي عندها مشاكل، حاول تكون مسيطر على اعصابك، ما تحاولش تكبر المشاكل، ما تحاولش تزود المشاكل عليك، ما تحاولش تعمل خلافات اكبر مع الناس اللي حواليك. حاول تكون هادي على قد ما تقدر، مسيطر على اعصابك. الناس برضو اللي مستعجله، يعني عندها فكره مشروع معين او عايز تعمل مشروع، انت لازم تكون واقف على ارض صلبه الاول، لازم تكون يعني دارس الموضوع كويس، لازم تكون جاهز ماديا للموضوع، لانه واضح ان في كتير منكم هو لسه يعني مادياته مش جاهزه لمشروع في دماغه هو عايز يعمله. لازم تكون مجهز نفسك كويس جدا عشان خاطر تبدا تعملها. ما تعملش اي حاجه منقوصه وتلاقي نفسك وقفت بعد كده في نص الطريق مش عارف يعني ولا منك عارف ترجع ولا منك عارف تكمل. خدوا بالكم من النقطه دي كويس جدا. برج الثور بطبيعته شخصيه قويه، شخصيه عنيده، شخصيه يعني عندها صبر، شخصيه مسؤوله، يعني بيقدر جدا قيمه المسؤوليه.
فخليك دايما يعني كده، بلاش تبقى حاجه يعني تستنفذ طاقتك وانت تستسلم لها. يعني ما تخليش اي حاجه تستنفذ طاقتك يا برج الثور. يعني برج الثور انت الفتره دي يعني زي اللي جايب اخره. يعني الناس يا جماعه اللي عندها مشاكل في العمل، انت الفتره دي زي اللي جايب اخرك خلاص، انت مش مستحمل حد يقول لك كلمتين. فحاول تكون هادي جدا، لان الفتره دي هتعدي. يعني الفتره اللي انت فيها دي اعرف ان هي هتعدي، حتى المشاكل اللي انت فيها دي هتعدي. فخليك صابر على قد ما تقدر، استحمل شويه، موضوع هانت وهتعدي ان شاء الله يا اصحاب برج الثور. وانتوا اقوياء، يعني بطبيعه برج الثور شخصيه قويه، فان شاء الله فترتك الصعبه دي هتعدي. الفتره اللي جايه ان شاء الله الفترات اللي جايه هتكون افضل، لكن اهم حاجه انت من جواك يكون عندك يقين ان انا بسعى لتحقيق هدف معين. حتى لو العمل اللي انت فيه دوت مش عاجبك، اعتبره كوبري هتعدي من عليه لغايه ما تحقق اللي انت عايزه، او لغايه ما تحقق مثلا الاستقرار المادي او المبلغ المطلوب ان انت تعمل مشروع معين هو في دماغك وانت عايز تعمله. الحاجات دي كلها حطها نقط في دماغك، ان شاء الله اللي انت فيه او الفتره اللي انت ممكن تكون شايفها صعبه شويه ان شاء الله هتعدي وهتنتهي على كل خير. ده يمكن بالنسبه للعمل والماديات. بالنسبه بقى للحاله العاطفيه لاصحاب برج الثور، اول حاجه كده المرتبطين. يعني المرتبطين وفي علاقات مستقره لكن بتواجهوا مشاكل. المشاكل دي يعني بسبب ايه يا برج الثور؟ بسبب برج الثور نفسه. ليه بقى؟ كل حاجه بزياده في العلاقه بتعمل مشكله. بمعنى ان العلاقه لما ما يكونش فيها اي نوع من انواع التوازن ما بين الاثنين، للاسف ده هيسبب لك مشكله كبيره. يعني لما يبقى في عطاء بزياده، انت هتكون متضايق، انا بدي كتير جدا واللي قدامي للاسف بخيل في مشاعره، بخيل في اهتمامه، بخيل في العطاء بتاعه. الحاجات دي كلها للاسف بتاثر عليك انت نفسيا وبتاثر عليك بالسلب يا برج الثور. بمعنى ان انت يعني حاول تاخد خطوه لورا شويه. الناس يا جماعه اللي بتشتكي من قله الاهتمام، بتشتكي من المعامله، بتشتكي من الحاجات دي كلها، للاسف الحاجات دي كلها بسبب ان انت يعني بتدي بزياده. برج الثور بطبيعته شخص ستريت، شخص يعني لما بيحب هو بيحب بزياده جدا. فللاسف بتلاقي اللي قدامك مش على نفس القدر بتاعك. جرب انت تاخد خطوه لورا شويه يا صاحب برج الثور، هتلاقي ان الموضوع اتوزن، هتلاقي ان الموضوع بقى فيه يعني كده ايه، بقى فيه فير في المعامله. هتلاقي ان الشريك بتاعك بدا يفكر ان انت ما بقتش كالعاده. يعني دي مش طبيعتك، دي مش عادتك، هو في ايه؟ هيبدا يهتم بيك بزياده، يبدا يعرف هو انت ما كنتش بتعمل كده، انت دايما بتتصل مثلا كتير، فيلاقي نفسك او هو هيلاقيك الاتصال قل، السؤال قل، فيبدا هو اللي ما كانش بيسال هتلاقيه هو اللي بيتصل، وهكذا. لازم يكون في توازن في العلاقه. انما عطائك اللي بزياده، اهتمامك اللي بزياده، الحاجات دي كلها عايز اقول لك يعني بتعمل عدم توازن في العلاقه. الحاجات دي كلها بتسبب مشاكل. يعني انت ممكن تكون يعني بتقول لنفسك انا بعمل حاجات كتير جدا كويسه، ما هي عشان هي كتير جدا ممكن تعمل مشاكل. خدوا بالكم من النقطه دي. ده يمكن بالنسبه للمرتبطين او اللي في علاقات مستقره. الناس بقى اللي مش مرتبطه، عايز اقول لك عندك علاقات جديده او عندك علاقه جديده وعندك حد معجب بيك يا صاحب برج الثور، فعندك احتمالات ارتباط الفتره اللي جايه. الناس بقى المنفصله من اصحاب برج الثور هتكون عامله ازاي؟ انت بتحاول تظهر تجاهل كبير جدا للشريك اللي انت انفصلت عنه، وهو نفس الكلام. يعني بتحاولوا تظهروا لبعض ان في تجاهل، انت مش في دماغي، ونفس الكلام هو بيتصرف بنفس الطريقه، بيقول لك انت كمان مش في دماغي، لكن في الحقيقه انت بتتابعه وهو بيتابعك. العلاقه دي على فكره علاقه فيها حب. انا بتكلم عن الناس المنفصلين يا جماعه من فتره قريبه، يعني الناس اللي عندهم مشاكل ومنفصلين من فتره قريبه مش من فترات بعيده. عايز اقول لك يمكن انت اكتشفت حاجه معينه، ممكن تكون الموضوع بسبب ان انت اكتشفت ان الموضوع ممكن يبقى انت شكيت بزياده، او في طرف ثالث في العلاقه، خدت الموضوع بشكل غلط. هل انت ظلمته في الموضوع ده؟ هل ما ظلمتوش وفعلا هو كان بيكذب عليك في شيء معين والموضوع دوت فيه طرف ثالث فعشان كده انت بعدت عنه، او هو اللي بعد عنك؟ لكن العلاقه دي في مجملها علاقه فيها حب. عايز اقول لك الشريك دوت الفتره اللي جايه هيرجع يحاول يتكلم معاك تاني، عايز يبدا صفحه جديده معاك. هو الشريك دوت بيفكر فيك، هو شايفك حد كويس، لكن في نفس الوقت
عندك اخطاء، يعني هو من وجهة نظره انت استعجلت في الحكم عليه، انت ما رضيتش تسمعه، انت ما اديتلوش فرصه ان هو يوضح وجهة نظره. يمكن هو شايف النقط دي، شايف ان انت عندك اخطاء لازم تتصلح، لكن في نفس الوقت بعيدا عن ده كله هو عايز يرجع يتكلم معاك تاني، هو عايز يبدا صفحه بيضاء معاك، هو عايز يعني هيرجع يتكلم معاك تاني، وهو فعلا هيرجع يتكلم معاك تاني الفتره اللي جايه، والقرار هيكون عندك انت صاحب برج الثور. حاول تقيم الموضوع بالعقل بهدوء، بلاش موضوع يا جماعه الغيره الزياده. حاولوا يعني تحكموا على الموضوع من بعد ما تتكلموا، من بعد ما تتناقشوا، لا عشان لو في حاجه هي مش واضحه لك اصلا، لان القراءه مبينه ان هو شايف ان في حاجات مش واضحه لك، فلو في حاجه هي مش واضحه لك هو ممكن يوضحها لك وانت تشوف هتقتنع بيها ولا مش هتقتنع بيها، لكن الموضوع لازم يتاخد بعقل. زي ما قلت لكم الحاجات الاوفر اللي بزياده بتعمل مشاكل، غيره بزياده بتعمل مشاكل، حب بزياده بيعمل مشاكل، اهتمام بزياده بيعمل مشاكل، لان اللي قدامك مش هيكون على نفس القدر بتاعك. خدوا بالكم من النقطه دي كويس جدا اصحاب برج الثور. انا بتمنى لكم يا جماعه ان شاء الله الفتره الجايه تكون فتره افضل بكتير من الفتره اللي فاتت. حاول تبسط نفسك على قد ما تقدر، حاول تعمل حاجه جديده، حاول تخرج مع اصحابك اللي انت بتحبهم، غير المود بتاعك، ما تفكرش في مشاكلك بس، كبر دماغك من موضوع المشاكل العائليه. الحاجات دي كلها للاسف مأثره على حالتك النفسيه، حاول تتلاشاها خالص، حاول تكون هادي، حاول تكون صابر في شغلك. الناس اللي عندهم مشاكل في الشغل ان شاء الله الفتره اللي جايه هتكون احسن من الفتره اللي فاتت. اصحابي على اليوتيوب اللي لسه مشتركش معايا في القناه يشترك، وان شاء الله اشوفكم في الفيديو الجديد. باي باي.